يا سلام يا سلام، هذا من تين دار قاصد، جابتهن ام السعيد اليوم يوم العيد، عيد الفطر المبارك. فاهلا وسهلا بتين السنة من ستاتن ايلاند، وهي هم اولاد صلاح. يا هلا يا هلا في باسل، هذا باسل وهذا شريف، جايين يعيدوا على عمهم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا اولاد صلاح القاصد، اهلا وسهلا، كل عام وانتم بخير. يا هلا بيكم، اهلا وسهلا، شرفتوا. ها هاي بن خلاص طيب يلا امشي تعال.